Salut à tous, salam alaikum. اليوم راح نديرو le gâteau le plus facile au monde. Le gâteau aux pommes le plus facile mais le plus bon, le plus croquant. Il est super bon. ما عليكم غير تجربوه وتردوا لي خبر. C'est surtout aussi pour les hommes et يجيهم ساهل لافير. دونك واش نسحقوا في هذه الوصفه؟ عندنا كاس سكر، عندنا لو سكر فانيي، كاس فارينه، un verre de sucre, un verre de farine et un verre de semoule fine, un sachet de levure chimique et on mélange le tout. نخلطوا كامل هذوك النواشف، كاس سكر، كاس فارينه، كاس سميد، وحده سكر فاني ووحده خميره الحلوى، ونخلطوا النواشف كامل ونحطوهم ابار. فوالا لازم يندمجوا كامل مع بعضهم. حطوهم ابار ونبداو نقشروا التفاح نتاعنا. تقدروا تكثروا قد ما تحبوا التفاح. انا هذا واش بقى لي، بقاو لي 3 وحبه لانجاس اون بوار بقات لي. تقدروا ديروا غير بلا بوار، تقدروا ديروا غير بلا بوم، ولا ديروا لو ميلانج كما تحبوا. دونك تقدروا تزيدوا تكثروا لا بوم باسكو انا عندي غير 3، تقدروا ديروا 4 5 6 كما حبيتوا. تحبوا اون بون كوش ديروا كثروا. فوالا دونك نغسلوه نشفوه ونقوه، نقولوا هكذا بلا ما نقشروه ونسكرفجوه هكذا حتى نكمل كامل لا كونتيتي تاعي. هنا عندي مكسرات سي فاكولتاتيف، انا حبيت نزيدهم باسكو ما عنديش بزاف تفاح. تقدروا هذاك التفاح تزيدوا له شويه قرفه الا حبيتوا لو تاع القرفه. هنايا نحكم نرحي هذوك لي مكسرات نحطهم ابار، نحكم هذاك السميد والفارينه يتوسا والسكر اللي خلطتهم نقسمهم على 4 بار. جو في 4 بار دو لا بريباراسيون هكذا. قلت لكم التفاح تقدروا تزيدوا له شويه قرفه الا تحبوا القرفه. والمكسرات ثاني سي فاكولتاتيف باسكو ما عنديش بزاف تفاح. فوالا دونك قسمت هذاك لو ميلونج على 4. نجيب ان بلاطو هكذايا، درت له لي بابي كويسون، درت له الزبده في كوتي وفي الفلوفون. نفرغ لا بروميير بار، نزيد فوقها التفاح، نزيد لها اون بار تاع التفاح ونزيد لها المكسرات. هنا عندي جوز، لوز، نواه كاجو، بيستاش، سي ان ميلونج. نزيد لا دوزيام بار تاع لو ميلونج، نحط التفاح، نحط اون بون كوش تاع التفاح، نزيد موراها اون بون كوش تاع مكسرات. مكسرات لي زيغريي ليجيرمون او فور ورحيتهم. هنا نزيد لا تروزيام بار تاع هذوك المواد الجافه، نزيد لا كوش تاع التفاح هكذا اي سي دو سويت اون التيرنون. هذيك لا بريباراسيون تفاح مكسرات وهي رايحه. هكذا ونكملها بلا كاتريام بار تاع لو ميلونج. نزيد بيان سور نزيد مكسرات، تفاح، مكسرات، ونكملها بلا ديرنيير بار تاع لو ميلونج هذاك تاع المواد الجافه.
فوالا ونكملها بهاد لا ديرنيير باغ. entre temps حطيت ان فيغ دو لي سخون، لو ميم فيغ لي كيلت بيه الفرينه والسكر والسميد، عمرته حليب حطيته يسخن باش نذوب فيه الزبده. ان مورسو ان بو مورسو واحد 50 غرام دو بور، 50 à 60 grammes de beurre. Donc je fais des trous avec un couteau هكذا، je fais des trous باش الحليب يدخل لداخل، ونفرغ هذاك الكاس تاع الحليب مع الزبده من الفوق هكذا. هايلك حليب سخون والزبده دايبه فيه، ونفرغو كامل من الفوق. شفتوا شحال سهل، ما فيه لا بيض لا والو، كلش ناشف في ناشف، ما تكسرش كاع راسك. قلتلكم هذا لو غاتو سي كونسي اوسي بور لي زوم، ما يلقاو حتى سبه يقدروا يديروه فاسيلمون. دونك نفرغ كامل هذاك الكاس تاع الحليب حتى يخلص، نفرغو بالعقل هكذا، هاو يشربوا كامل هذاك السميد. دونك جي في دي ترو هاو يدخل حتى لو فون. فوالا نكملو كامل. الفوق تاعي يسخن 180 دوغري، نحطو يطيب واحد 35 واحد 45 مينوت ماكسيموم، 35 à 40 45. فوالا سا ديبون دو فوتر فور. هاني خرجتو سخون بعد ما طاب. انا شد لي 35 مينوت، يقدر يشد لكم اكثر 35 40 مينوت. فوالا هكذاك سخون نحيه في الطروف. راني حاطه الزبده في لو مول. il faut beurrer et fariner le moule تاعكم. وفي لو فون حاطه لو بابي كويسون كيما راكم تشوفوا. دونك جو لو ديمول كاع من هكا، نوضو كامل مع لي كوتي افيك ان كوتو ونخليه يبرد. فوالا بعد ما نحيت له لو مول تاعو، شوف كيفاش جا مانيفيك، روعه روعه روعه. الشباب والبنه ما نقولكمش، لو كروستيون هذاك لو كروكون اللي جاي لداخل، وفي لو فون فريمون داخل اونكتيو بالتفاح. شوفوا كيفاش جا ما شاء الله، ساهل ماهل وبنين، شهيتكم في الجنه. فوالا هذه هي الغوصه تاع اليوم. كما وعدتكم قلتلكم ندير لكم بليزيور غوصات بالتفاح، وانا عند وعدي ودرت لكم هذا لو غاتو. شوفوا شحال طري، جا روعه. فوالا شهيتكم في الجنه. فوالا ان شاء الله تكون عجبتكم لا غوصه تاع اليوم. نتلاقاو ان شاء الله في لي بروشين فيديو. en attendant نقول لكم احبكم في الله والى الملتقى، et je vous fais un gros bisou.